أربع أوقات مهمة لاستخدام البروتين. خلينا نتعرف عليهم. مرحبا، كيفكم يا جماعة؟ إن شاء الله أنكم بخير. أصدقائي، حديثنا اليوم رح يكون عن الفترات الأربعة المهمة باستخدام الواي بروتين، واللي هي رح تقسم على أربع فترات، اللي هي فترة الصبح، وفترة قبل التمرين، وبعد التمرين، وفترة قبل النوم. بنجي بالفترة الأولى واللي هي الفترة الصباحية، لما أنت بتستيقظ مثلا الساعة 9 الصبح 10 الصبح، رح يكون في عندك وجبة فطور أساسية، بالإضافة لوجود الواي بروتين بغذائك. ضروري جدا وجود الواي بروتين بغذائك، لأنه أثناء النوم رح يكون أنت محرض، عندك هرمون النمو بشكل كتير كبير، ونحن بالمقابل بدنا نرفع معدل هرمون الأنسولين. كيف بنرفع معدل هرمون الأنسولين؟ هو عن طريق الواي بروتين. فرح تكون وجبة الواي بروتين مهمة كتير، هي فترة الصبح وهي فترة بعد الفطور. بنجي نحن لقبل التمرين. طبعا قبل التمرين بفترة معينة، مثلا ساعة لساعة ونص، ما نعم نحكي نحن نجي قبل التمرين مباشرة أو بربع ساعة أو ثلث ساعة ونص ساعة. المعدة بدها أقل شيء مدة ساعة لحتى تهضم البروتين الموجود داخل الأمعاء. فبنجي نحن بوجبة قبل التمرين بساعة ونص تماما. طبعا نحن ما نعم نحكي بفترات أنه نستعيد عن الكربوهيدرات الموجودة بغذائنا، أكيد لا، نحن عم نحكي فترات اللي نحن بنستخدم فيها الواي بروتين. تمام. هاي الفترة الثانية. بنجي نحن على فترة بعد التمرين، واللي هي دائما الناس بتقول انه انا لازم اخذ بروتين فورا، او انا لازم اكل فورا بعد التمرين بشكل مباشر، انا لازم لحق، انا العضله عندي عم تهدم. صديقي، نحن اثناء تمريننا اساسا نحن عم نهدم. تمام. فالفتره الاصح لاستخدام البروتين هي بعد بنص ساعه من انتهاء التمرين. نحن ليش بنقول ليش نص ساعه بعد انتهاء التمرين؟ تمام. يعني رح اجاوب على هذا الموضوع لانه كثير ناس ما بتعرفه. ضروري كتير ناكل وجبتنا بعد بنص ساعة أو بعد ب40 دقيقة، لأنه نحن بهاي المرحلة رح يكون أثناء التمرين، أثناء الهدم العضلي، رح يكون هرمون النمو أو هرمون الجي اتش أو الجروس هرمون بشكل عام رح يكون معدله كتير كتير كبير مرتفع بالجسم. يعني أثناء الهدم عم يكون عندك معدل هرمون نمو كتير عالي. فمجرد أنت أخذت الواي بروتين، مجرد نحن أكلنا أو أخذنا أي شيء من أنواع الواي بروتين، أكلت وجبة بشكل عام، أنت وقفت هرمون النمو وبلش عندك هرمون الأنسولين بالتصاعد تدريجيا. فأنت بهاي المرحلة وقفت الاستفادة يعني وقفت أنت استفادتك على مرحلة معينة، واللي هي أنه وقف هرمون الجي اتش عندك، وهرمون نمو أساسي جدا ببناء العضل. فنحن وجبة بعد التمرين يفضل تكون بعد نص ساعة. يعني أنت بتوصل على بيتك، بتتدوش، بتبدل ثيابك، بعدين تاخذ وجبتك، بعدين الواي بروتين. هيك بدي بتكون امورك كتير كتير منيحه. الفترة الرابعة والأهم هي فترة قبل النوم. طبعا نحن بشكل عام الناس بتقول لك أنا عم آكل 3 وجبات باليوم، 4 وجبات، 5 وجبات. طيب أنا هالأربع وجبات والخمس وجبات والست وجبات اللي أنت عم تاكلهم، هل يا ترى أنت مستوفي كمية البروتين أو الواي بروتين موجودة فيها؟ لنفرض أنت جسمك مثلا بحاجة ل 100 جرام أو 90 جرام أو 80 جرام بروتين باليوم، هل أنت مستوفيهم ل 80 جرام أو 90 جرام بروتين باليوم؟ فمرحلة قبل النوم، طبعا بعض الناس أو بعض المدربين بشكل عام فهني بينصحوك بالبروتين الكازين، وهو بروتين بطيء الامتصاص. طبعا بروتين الكازين أو بروتين البطيء الامتصاص بيتاخد بمرحلة لما انت بتكون مستوفي حاجتك من البروتين بشكل يومي. طبعا نحن اذا ما مستوفيين حاجتنا من البروتين بشكل يومي، فانا بنصح باستخدام الواي بروتين، او انت تكون اخذ وجبتك مستفاد منها بشكل كتير كبير، هي تكون يعني تتضمن على الواي بروتين. يعني ضروري كتير تستوفي كميتك يلي انت محتاجها. تماما. يعني نحن عندنا الفترة الاولى هي فترة الصبح، لما نحن بنفيق من النوم،
بناكل فطورنا بناخذ وجبة الواي بروتين. الفترة الثانية واللي هي قبل التمرين بساعة ونص، والفترة الثالثة واللي هي بتجي بعد نص ساعة من التمرين. خلينا نركز على هاي النقطة، بعد نص ساعة من التمرين، لأنه صديقي أثناء تحريض هرمون النمو بجسمك حاول ما توقفه، حاول انك انت تخليه ياخذ اقصى حد معين ببناء العضل، بعدين بناخذ الواي بروتين وتكون انت امورنا بالسليم. والفترة الأخيرة واللي هي قبل النوم، ويفضل انت تاخذ الواي بروتين بحالة انت مانك مستوفى وجباتك كاملة او مانك مستوفى وجبات البروتين بشكل كامل باليوم. وموضوع بروتين الكازين طبعا هو البروتين بطيء الامتصاص، هو بروتين كتير ممتاز للجسم، بس بحالة انه انت مستوفى كل وجباتك الغذائية بشكل كتير كبير. اصدقائي واحبائي، بتمنى الاشتراك بالقناة وتابعوني بالفيديوهات القادمة، وإن شاء الله تضلوا بألف خير. سلام.